هذا فيديو اللي قلي نعصب له كما قالت لك شي خريميتي قوم ولا طلق. وحده رسلت لي قالت لي بغيت واحد وعشقته، ومين بغاته وعشقته شافها عندها وكاع قالها راني recherché، زعما la police يحوسوا عليه، قالها نحرقو. من حرقت معاه ورفدت معاه الهم وكاع، من طلعت تما دارها دراهمها وذهبها وفحت، ومن فحت عاود الزواج وخلاها بيها بولادها هنايا في فرنسا، وعاود الزواج عليها، ومن عاود الزواج عليها دا مدام صاحبه تبرادي اخطبوط وما دايرهاش الشمقمق يا تشكتي ما دار وحده مضبب يا وحده مصندب. وانت ما تحشميش تدي واحد صاحبك اللي كنتي معاه، ما تحشميش، هو ديوت صاحبك ديوت، وانت يا t'as compris بلا ما نقولوها قاعدة من دايرة، وانتوما في زوج طريقكم قصيرة. ها انت كملتها في الحبس مع التالية، كملتها في الحبس، نقول لك ما عداوش على كملتها في الحبس parce que دعوة الولية صحيحة، ودعوة الولية مش تخلص فيك، ترشي لك العيادة وما تطيح لك الصحة، يا وحدة ما شقوا فامي كاع. وانا نقول الشيات راه ماشي يبغوا يتزوجوا وما يحصلوا فيهم باللي يبغوا الحديد، كما هي الشيات يبغوا الحديد، كاين شي رجال يبغوا الحديد ويبغوا الدراهم ويبغوا انا الراجل اللي يخون المراة ويخون لها ذهبها ودراهمها ويعطيها كاع ماشي راجل عندي. الراجل نعرفه يخون الراجل، الراجل اللي يقابل الراجل، الراجل اللي يدابز مع راجل، الراجل اللي يسمح في ولادها كاع ماشي راجل. راك عاد روحك راجل، انت راك عاد روحك راجل، انت نص رجل نص صبع. وفاميلته يبغوا يخيطوا بالكحل هنا حتى من دخل الحبس وكملت عليه perpète قالوا لها رواحي ومسامح كريم. دروك مسامح كريم من دار دراهمها وذهبها وسمح في ولادها وهود تاع عندكم تما مسامح كريم، تما كان normal ملاكه وهي دارما هو المظلوم مسكين، وتم قلتوا الطبسيه انا كنت بغيت تخيطوا بالكحل ولد عمي قوم فرعون وما دايرهاش، قريش وما دايرهاش، بغيتو ديروها نتوما. وانتيا اللي خليتي صاحبك روح ديتي ما فهمتش انا، مخليه صاحبك تتزوج مع واحد اخر صاحب صاحبك كيما نيتك اختي. صحاب les amants ما يديروش كما هكا اختي، انت غير شوف منا من لقطة السبيطار. ونزيدك مرات تسامحك بصح ما تنساش، ودعوة ولية صحيحة واعرة، ودعوة المظلومة واعرة، ودعوة الهجالة واعرة، ودعوة المقطوعة من الشجرة واعرة، ودعوة اليتيمة واعرة، ودعوة المظلومة واعرة. تبدا لك من الحوايج وتهود تعوقك وتخليك في قنص. والطمع يخسر الطبع، يا مقطع يتشكل يا مدري هجيت لي ربعه حاشا هجي هذوك هجيره يجي قايمة على 100 راجل حوجينا. اعطيني وجهك نقابل بيه، وجهي وين نروح بيه، اعطيني قلبك نحس به ليلة، اعطيني كرامتك ندابز بيها، اعطيني confiance تاعك تبات عندك. هو كدا مدام صاحبه ومن دخل الحبس هذيك مدام صاحبها عاود ولد صاحبها. يا تبرادي ما حشمتيش، قالك من ديال ذاك السواده، واحدة طالعه واحدة هاوده، اعطيني وجهك نقابل بيه، الله يعطيك العز وما دلك عايشه فيه وشابعه منه. تبرادي بنات الصبيطه. وانا الحاجة اللي عجبتني وكتلتني c'est que هما راهم عايشين في الدل وهي راه عايشه la liberté والنعيم في فرنسا حوجي. انا قال لك فرنسا فرنسا وبدل الحال حوجي، انا قال لك نبغي فرنسا وحشيشها. تبرادي تبرادي غصيهم وفكريهم وكبيرهم القنطه والغده وال constipation و la tension وكاع les options. وانتوما attention نموت عليكم وحجر رواحكم هادو التشكيطيات مدري غايري غاية وحوسي غاية، ما كاش اللي خطات بوها ولا امها، كاع نغلطو بصح نتعلمو من الغلطة. je t'aime و je t'aime I love you و bye bye، واللي بغا يهضر يهضر والعام طويل.